السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. تعتبر شركة جوجل واحدة من أهم وأعرق الشركات العالمية، فقد تمكنت هذه الشركة من اجتياح حياة رواد شبكة الإنترنت بشكل ملحوظ في الآونة الأخيرة. فلا يوجد شخص في وقتنا الحالي لم يسمع عن جوجل، فجميع فئات المجتمع تستفيد من خدماته المتنوعة، ولعل أكثر ما يستخدموه هو محرك البحث الذي لا يمكننا الاستغناء عنه في البحث عن المعلومات. فقد أصبح بمثابة العقل المفكر لدى البعض للحصول على معلومة ما أو إجابة سؤال ما. فمن منكم لم يسمع كلمة اسأل جوجل؟ بالإضافة إلى استخدام خدماتها كالجيميل والخرائط في الحياة اليومية بشكل رئيسي، فهذه الشركة ليست عالما تقنيا فحسب، بل إنها عالم من الغرائب أيضا. واليوم في هذا الفيديو سنتعرف على حقائق لا تعرفها عن شركة جوجل العملاقة. تأسست شركة جوجل على يد كل من لاري بيج وسيرجي براين. بدأت فكرة مشروعهما عام 1996 عندما كان طالبين في مرحلة الدكتوراه في جامعة ستانفورد بالولايات المتحدة الأمريكية، وكانت فكرة مشروعهما في الأساس عبارة عن بحث خاص بهما، وكان الهدف من الموقع هو أرشفة الملفات الموجودة بسيرفرات جامعة ستانفورد. ومن الجدير بالذكر أن هذين الشريكين كانا يبغضان بعضهما البعض قبل أن يشتركا في البحث، ولكن بعدما اشتركا وعملا سويا أصبحا صديقين ونفذا مشروعهما وحققا نجاحات لم يكن ليحلم بها على الإطلاق. وكان اسم جوجل وقتها باكروب، ليتغير بعدها إلى اسمه الحالي. وفي عام 1997 قبل إطلاق شركة جوجل بشكل رسمي، كان المشروع معروض للبيع لصالح مؤسسة عملاقة أخرى وهي ياهو، وتم عرض الموقع بسعر $1,000,000 فقط. ولكن حينها رفضت شركة ياهو هذا العرض وتركت جوجل لتكبر وأصبحت منافسة لها، ومع الوقت أصبحت أقوى منها بكثير ومن متصدرين شركات التقنية العالمية، وأصبحت تقدر قيمتها التسويقية حاليا بمبلغ $1,070,000,000. عندما تأسست الشركة لم يكن المالكين قادرين على استئجار موقع متميز أو على الأقل شقة إدارية بمواصفات عادية، بل استأجروا جراج سيارة خاص بأحد أصدقائهم في مدينة مينلو بارك بولاية كاليفورنيا. وقد بلغ إجمالي المبالغ المبدئية التي تم جمعها لتأسيس الشركة الجديدة $1,100,000 أمريكي تقريبا. ومن الجدير بالذكر معرفة أن المرأة التي أجرت جراج منزلها لمطوري موقع جوجل أصبحت رئيسة موقع يوتيوب حاليا. تمت تسمية شركة جوجل عن طريق الخطأ، حيث أن مؤسسيها اعتزموا تسميتها جوجل، والتي تعني الرقم 1 متبوع ب100 صفر، ويعبر ذلك الاسم عن حجم المعلومات الكبير الذي يستطيع موقع البحث تقديمه للمستخدمين. ولكن أخطأ أحد المؤسسين في كتابتها وكتبها جوجل، ومن وقتها استقر كلاهما على الاسم ولم يتم تغييره إلى الآن. وحققت الشركة نجاحا باهرا تحت تسمية خاطئة لم تكن مقررة لها. تحتل شركة جوجل المركز الأول كأفضل شركة يمكنك العمل بها، ونسبة 14% من موظفي الشركة لم يحصلوا على شهادة جامعية، فلا يتم الأخذ في الاعتبار الامتحانات الجامعية ودرجات التخرج التي يحصل عليها الشخص كدليل على الكفاءة في التوظيف. فجوجل لديها تقييم خاص بها تعتمد فيها على مقاييس معينة لتوظيف الأشخاص الجدد، ولا تظن أن الموظفين بالشركة يعملون على مدار الوقت ويجهدون من التعب مقابل الرواتب الكبيرة التي يتلقونها. فعلى العكس تماما، فتقوم جوجل بتوفير بيئة عمل استثنائية تشعرهم وكأنهم في منزلهم بالفعل وليس الشركة. فلا يوجد ملابس رسمية للعمل، مرورا بجلسات المساج التي تقدم للموظفين، وممارسة الرياضة بالجيم المخصوص بهم مجانا، بخلاف غرف خاصة للاسترخاء يقوم الموظف بالدخول فيها والجلوس أمام أحواض الأسماك في هدوء. وعندما تنجب أحد الموظفات يتم إعطائها 18 أسبوع أجازة مجانا، ويصل راتبها كاملا لها. وإذا كان زوجها أيضا يعمل بجوجل فيتم إعطائه هو أيضا 6 أسابيع أجازة مجانا. وعندما يموت موظف في شركة جوجل تقوم الشركة بدفع نصف معاشه للشريك لمدة 10 سنوات، و$1,000 شهريا لكل طفل حتى يبلغ 19 عاما.
في عام 2009 قامت شركة جوجل بجلب عدد 200 رأس من الأغنام لكي تقوم بجز العشب الكثيف المتواجد بكثرة حول مقر الشركة، ووقتها شعر المسؤولين بالشركة بأن هذه الخطوة بها احترام كبير للطبيعة، كما أنها تساعد على تنمية الثروة الحيوانية، ولهذا السبب أصبحت عادة استخدام الأغنام في جز العشب بدلا من الآلات الحديثة من العادات المستمرة لدى الشركة حتى يومنا هذا. تمتلك شركة جوجل أكثر من 1,000,000 سيرفر حول العالم، ويمثل هذا العدد حوالي 2% من إجمالي السيرفرات الموجودة بالعالم أجمع، فتتم حوالي 2 مليون عملية بحث على محرك البحث جوجل كل دقيقة. وكان أول مكان تخزين استعملته جوجل كان مصنوعا من الليغو، وكانت مساحته التخزينية 40 جيجا بايت فقط. أما الآن ليس من الغريب لمحرك بحث كهذا أن يمتلك حجم فهرسة تفوق 100 مليون جيجا بايت، بالإضافة إلى إسناد من 100,000 محرك أقراص ترتفع مساحة الواحد منها إلى تيرا بايت، أي ما يعادل 1,000,000 كيلو بايت، ويحمل كل قرص كمية البيانات ذاتها. لك أن تتخيل كم من شخص حول العالم الآن يفتح موقع يوتيوب لمشاهدة الفيديوهات الموجودة فيه. يوتيوب هو ثاني أكبر موقع في العالم تتم عليه عملية بحث، فهو أكبر من بينج وياهو وأسك مجتمعين معا. قامت شركة جوجل بشراء موقع يوتيوب بمبلغ $1,650,000,000 أمريكي في أسهم البورصة بعد مرور 18 شهر فقط من إنشاء موقع يوتيوب. فعدد الساعات المقطوعة في مشاهدة اليوتيوب في الشهر الواحد تساوي 450,000 سنة. ومن الخدمات المقدمة من شركة جوجل أيضا تطبيق خرائط جوجل، وهدفه تمكين المستخدمين من الوصول للمعلومات بسهولة ويسر، فيقوم بتحليل المواقع والاتجاهات على الخريطة وقياس المسافات على الطرق ومؤشرات الازدحام المروري لتسهيل الأمر على سائقي السيارات. ولم تكتفي جوجل بهذه الخرائط فقط، فقد خصصت أيضا عربات تسير في الشوارع الرئيسية والفرعية في جميع المدن لتصويرها بزاوية 360 درجة وعرض هذه الصور على الخريطة. فعند الضغط على الخريطة وتكبيرها سيعرض لك الشارع الذي تم البحث عنه بزاوية 360 درجة. وبالنسبة للشوارع الضيقة التي لا تستطيع السيارات السير فيها، فقد استعانت جوجل ببعض الدراجات الهوائية وتركيب عليها كاميرا تقوم بالتصوير بزاوية 360 درجة، وتم تصوير بها الشوارع الضيقة. قامت جوجل بعمل تطبيق يسمى جوجل بلس في محاولة للدخول إلى عالم شبكات التواصل الاجتماعي، لكن لم ينجح التطبيق مثل ما كان مخطط له رغم امتلاك جوجل أكثر من 2.5 مليار حساب، إلا أن 90% من هذا الرقم لم يستخدموا هذا التطبيق. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.